ربي يسعد لي اوقاتكم. اليوم حبيت اعمل اليبرق الحلبي الابيض، حبيت انزل الطريقة على القناة. ان شاء الله تضلوا بخير على طول يا رب، رمضان كريم علينا وعليكم. اول شي هون عندي اليبرق، عندي هون الرز غسلته كتير منيح، بحط له لحمة هلا وتوم. هلا بنحط له 7 بهارات، نحط ملح، بعد ما حطينا الثوم بنحط شوية زيت أو سمنة. هلا هيك نخلطهم كلهم مع بعض، بنحركهم. وهلا هيك الرز صار جاهز، بدنا نبلش نلفه. عندي هون طنجرة، حطيت شوية عظام، شو ما بدكم تحطوا حطوا، بس هي طيبة بالعصايص. حطيت توم، شوية ملح، 7 بهارات ونعناع. هلا بنبلش بنلف اليبرق. هلا هون بعد ما خلصنا بنحط عليها توم ونعناع وليمون، عصرة ليمون. وهلا بنرجع بنحط لها مي، واذا ناقصة ملح بنحط لها ملح.